مدينة سيدي بوزيد. الناس هو باقي خاوي، لأنه الناس مازال ما شدوش العطلة. كاين تقريبا فيه الناس قلال، ماشي شي حاجة بزاف. كاين اللي تيجري مثلا ولا تيلعب الكره ولا شي حاجة بحال هكا. الناس قلال اللي جايين ليه، لانه مازال الناس ما شدوش العطلة باش انهم يجيو يتبحروا. كاين اللي بيطرناجو، يعني هما اللي بيطرناجو عندهم شهرين تقريبا، عندهم شهر 7 وشهر 8 تكونوا خدامين. هادو les chalets ديال سيدي بوزيد، الناس موجدينهم للكرا بالنسبة للكراء اليومي اللي بغى يكري. بالنسبة للبحر ديال سيدي بوزيد كيتميز ان بالبروده ديالو، ان البحر تيكون بارد بزاف. كتغرب فيه الشمس، هو ماشي كتغرب فيه الشمس، بالعكس البحر ديال المدينة تيكون دافي شوية في وسط النهار. اما ديال سيدي بوزيد بارد glacé، ولكن زوين نقي. رغم ان البرودة ديالو تيكون عامر، تيكون عامر بزاف. كاين اللي تيجي تيكري هنايا ومتوفر فيه كلشي. انا بالنسبة لما مثلا تكري في جديدة وعاد تمجي مثلا سيدي بوزيد، يتوفر عليك شوية الفلوس، اللهم كري في سيدي بوزيد كلشي متوفر، كلشي كاين، بغيت تقضى ولا شي حاجة كلشي كاين. اذا هذا هو الشارع، كاين جوج شوارع تقريبا في سيدي بوزيد. هذا الشارع الرئيسي على البحر، هذا في الصيف راه تيكون عامر. هادو هنا الشاليه ديال سيدي بوزيد، هذا الشارع الثاني ديال سيدي بوزيد. هذا تيدي ويجيب بجوج، تيدي المولاي عبد الله بجرف الصفر، وهذاك فقط تيدخل la plage. علاش؟ باش ما يكونش الزحام على البحر. اذا كاين قهاوي مزيانين. هذا الشارع اللي تيدي الجديد دابا، تيجيب من مولاي عبد الله تيدي الجديدة. هذا الشارع double تيدي ويجيب. سيدي بوزيد باقي خاوي، يعني مازال الناس ما تيجيوش يصيفوا، وتيطلعوا له الناس ديال الجديدة. ولكن الصباح بنادم ما تيكونش، يلاه تيكون بنادم يلاه فاق، يعني تقريبا دابا سير حتى لديك 12 عادي يبدا يعمر. هذا هو هذا البارك، هذا راه كبير ولكن ما بقاش خدام، سادينو. هنا كاين les chalets للكرا، كاين الكراء اليومي. ها هي في الصيف تيطلع شوية الثمن، الناس اللي تيكريو يعني تيكون الطلب بزاف. راك عارف بنادم تيبغي يكون قريب من البحر، surtout تيكون جاي يمشي لمدينة اخرى، تيقول اللهم نقرب شوية للبحر، وبالخصوص ان متوفر فيه كلشي، قهاوي، les restos، les snacks. بغيتي تتقضى كاين الحوانت فين تيبيعوا الخضرة وتيبيعوا داكشي باش بنادم تيفضل انه يكري هنايا. بالنسبة اللي بغى يجي للجديده، من الجديدة لسيدي بوزيد كاين الطاكسيات. اذا هذه محطة ديال الطاكسيات هنايا، كاين حتى الطوبيس تا هو تيجي. يعني الناس ديال الجديدة كاين الطاكسيات، كاين الطوبيسات تيجيو من الجديدة تيجيبو لسيدي بوزيد. اللي بغى يتبحر هي تيكون الزحام. يستحسن ان الانسان تكون عنده الطوموبيل باش يجي مرتاح، يحاول يخلي الطوموبيل بعيدة شوية واش قريبه la plage، لانه تكون الزحام في stationnement. اللهم الانسان يبقى بعيد شوية ويتمشى شوية على رجلو. يا سيدي بوزيد. سالينا شوية في سيدي بوزيد، غنشدو الطريق نمشيو للجديده، نخرجوا الطريق الكبيرة اللي تتدي من الجديدة للجرف الأصفر وتتدي حتى لسيدي عابد، الوالدية، آسفي، طريق ساحلية. تلاحظوا مازال الناس يلاه جايين يتبحروا. يلا الناس فاقوا، يلاه فطروا باش يجيو شوية يتبحروا، يدوزو النهار كامل. تيستغلوا الفرصة، ما حد البحر خاوي، ما كاينش الناس بزاف، يلعبوا ولا يتبحروا ولا يجريو شوية. اذا لا هنايا حنا خارجين من الطريق الكبيرة، الطريق الساحلية من الجديدة لاسفي. إذن حنا دابا شدينا الطريق ديال الجديدة. كاينه طريق جديدة، كاينه طريق البحر. نقدروا نديروها ندوزو على طريق البحر وندخلو على سيدي بوزيد. هاد الطريق ماشي ساحلية، ماشي على جنب البحر. إذن حنا هنا غندخلو لسيدي بوزيد باش نمشيو على طريق البحر. البحر نقي مزيان. فيه ما يتشاف. ما بعيدش بزاف على الجديدة، تقريبا واحد 5 كيلومتر تقريبا. يعني اللي بغى يجي مثلا من الجديدة يجي على البحر أحسن ليه. هادي طريق البحر. اللي بغى يدخل تيمشي من هنا مباشرة، تيدخل الطريق ديال البحر اللي تكلمنا عليها قبيلة، تدخل البحر تتخرج، وهذه تتخرج. هنا تانا غادي نمشيو على طريق البحر، دابا ندخلو الجديدة على طريق البحر. شوارعها مزيانين نقيين، بطبيعة الحال خاصها تكون هكا لأنه الصيف تتكون عامرة بزاف، وبالرغم من ذلك تيكون l'embouteillage. هنا الجديدة معروفة بالسياحة الداخلية بالخصوص في الصيف، هي الناس يجيو على مدار السنة ماشي غير هي في الصيف تيكون بنادم بزاف، تكون عامرة بزاف. دابا راه مازال شوية، دابا هاد الأعوام الأخيرة الناس ولاو تيمشيو للشمال. تيصيفوا في الشمال بزاف، لأن قريبة للشاون، كاين طنجة، الشاون، تيمشيو لتطوان، يعني كاين ما يتشاف. الجديدة حتى هي مزيان، أنا كاين ما يتشاف، كاين الحوزية، كاين عزمور، يعني تقريبا راه ملي تنخرجو من طماريس جهة الدار البيضاء حتى الاسفي راه كلها تقريبا ديال بلاج. انا خدينا مثلا غير كاين الشاطئ ديال ازمور، كاين الشاطئ ديال الغولف، حوزيه، كاين ديال ازمور، تلقى الشاطئ ديال الجديدة، تلقى الشاطئ ديال سيدي بوزيد، تلقى سيدي عابد، سيدي موسى، مريزيقه، تم غادي حتى الوالدين. يعني البحر كامل كامل بحر. بالنسبة اللي عنده السيارات يعني تيتمتع بزاف، لانه كاين des plages اللي ما يمكنلكش انك تجيب يعني بغيتي les moyens transport طاكسيات ولا شي حاجة يعني غالية شوية بزاف. اللهم اللي عنده السيارة ديالو تيستافد، يعني كل نهار يمكن ليه يمشي لواحد البلاج يتبحر فيه مع وليداتو، هذا مزيان. اما اللي تيجي وما عندوش الطوموبيل شوية صعيب شوية، يعني عنده جوج ديال les plages، هو انه يمشي ديال المدينة اولا يشد طاكسي وطوبيس يمشي ديال سيدي بوزيد. اما اللي عنده الطوموبيل لا تيتمتع تيستافد مزيان، ثاني يمشي للوالديه البحر ديالها مزيان. هذا شارع النصر، هذا تيمشي directement غادي كله غادي على البحر حتى تيدخلك للمدينة الجديدة يوصلك للملاح. حنا ما غندخلوش للجديده. نطلعو على ابراهيم الخليل. الفيديو هذا.